شو عم تجهزي حالك؟ وين بدك تروحي؟ ها؟ وشعبك سوريا عنوان البطولة، وقف يا تاريخ وشوف الرجولة، شعبك سوريا عنوان البطولة، همة شعبك ما بتموت لو عالراسي الديون. بدك هذا؟ خذي. شعبك ما بتموت لو عالراسي الدبيون، يا سوريا الحرية رح بتنولي، يا سوريا الحرية. نزل معكم. لازم تنقلي معنا؟ لك انت شطورة، انت بس ارتاحي، انا بدي طالع لك كل الاغراض.